السلام عليكم الشباب. اليوم ان شاء الله غادي نتعلمو نصاوبو بحال هاد لابياس ان شاء الله اللي هي سو فورم دان سوليد بريزماتيك اللي فيه اون غينيور اللي كتسمى اون غينيور. فوالا، وهادو سون دي ترو. غنشوفو كيفاش نصاوبو هاد لا غينيور، كيفاش بعدا نخرجو ليكستريزيون ديال السوليد en 3D، كيفاش نصاوبو اون غينيور. Après, les deux trous de plusieurs façons. Donc, Inch'Allah. La pièce prismatique. Voilà, كالعادة أنا كنخدم في لو بلان YZ. Donc ça dépend le choix ديالكم نتوما على حساب لي دوني ديال لينونسي. Alors c'est mieux أن ناخدو كونتور ولا ريكتانغل. نختار ريكتانغل أحسن. Voilà. فوالا كيما كنشوفو هاد سو كونتران. دونك مازال لي كاينه لا موبيليتي ديال ليسكيز. دونك غادي نبوزيسيونيو بالنسبه لهاد لو بلان. فوالا نحاولو نديرو هذا كونسيدون مع لو بلان، مع لاكس اللي هو Y. فوالا كيما كتشوفو ولا باللون الخضر. دونك هاد لاغيط هادي ولات ايزو كونترانت. دونك لي ميزور لي غيجيو من بعد غيكونوا بالنسبه ليها هي سوا بالنسبه للاكس. غادي نديرو هاد لي زاغيط بجوج سيميتريك بالنسبه لهاد لاكس زد، وين نديرو ليهم لا كوطاسيون ديالهم لي اوتوماتيكمون غتولي غادي تولي ايزو كونترانت. فوالا كنجيو هنا لهاد ليكون هادي اللي هي سورتي د لاتوليي. نخرجو من البلاتفورم 2D كنخرجو ل 3D. كنجيو هنا كنكليكيو سور اكستروزيون باش نخرجو لو سوليد بهاد الطريقه هادي. فوالا هنا تيعطيك لا لونغور شحال تخرجها، سوا 100. فوالا كدير ابيرسي كتشوف شحال خرجلك. سي بون. الا درتي كوشيتي اكستنسيون سيميتريك تخرج لك الصون بالنسبه لهاد لاكود من البلون لهاد الصون من هنا والصون من الجهه الاخرى. دونك الا بغيتي كاع لابياس كامله تكون من القنت حتى القنت الصون كدير 50 افيك باش تكوشي اكستنسيون سيميتريك كتخرج لك 50 من الطرف 50 من الطرف. فوالا اوكي. بقات لينا دابا هذيك لا غينيور اللي كاينه هنايا. دونك في كنجيو سوا كنرسمو سوا في لا فاس سوا في لو بلان على حساب لو شوا ديالنا. مي سي ميو يكون في لو بلان بويسك لا بيس عامره من الداخل وغادي تكون لا غينيور ديبوشونت، يعني من القنت حتى القنت. فوالا كناخدو نفس لوتي اللي هو ريكتانغل اللي هو هذا، وكنديرو ليه لا كوطاسيون بالنسبه سوا بالنسبه لا بيس سوا بالنسبه لي زاكس لي دو سون. فوالا بالنسبه لا خديتي لا بيس كتكون بحال تدير لا فابريكاسيون ميكانيك. دونك شحال لوتي غادي يهبط يدير لوزيناج ديالو ولا يدير لو باس ولا لونليفمون د ماتيير ديالو. دونك
نحطو 30 مليمتر. لا لارجور ديالها غادي تكون هاد لاكوط هادي هي 60. انا كناخد لي ميزور او هازار دونك غير باش نتعلمو كيفاش نصوبو هادشي، ونحاولو نديرو هادو يكون لو ميليو ديالهم هو يكونوا سيميتريك بالنسبه لاكس زد. دونك كوم سا كيوليو هاد لي 3 زاريت سون ايزو كونترانت. دونك كتبقى لينا هاد لاغيت هادي بالنسبه لينا انوتيل، دونك سواء كانت كبيره دونك خاصهاش تكون غير هابطه تحت لا بيس باش تعطينا لا غينيور. دونك نحاولوا ما امكن نعطي واحد لا فالور اللي تكون هي اكبر من هادي، تكون فوق من لا بيس. نعطيوها 20 بحال لوتي دونك فابريكاسيون تيكون كبر من هذا باش يقطع لينا لا ماتير من هاد لافاس ومن هاد لافاس. كنديرو نفس الطريقه باش نخرجو من لاتولي. كنديرو هاد المره ماشي اكستريزيون انما بوش كتعني انليفمون د ماتير. كيعطينا هنا 50 حيت تيميموريزي لي فالور. دونك اوتوماتيكمون درنا اكستنسيون سيميتريك غيخرج لنا من هنا من لي ديريكسيون بجوج. si on fait aperçu غادي يعطينا voilà l'enlèvement est effectué. فوالا كما كتشوفوا هذه هي لا غينيور ديالنا. بقاو لينا دابا لي ترو. دونك لي ترو سوا نديروهم بلا فاصون يعني كلاسيك، سوا نديرو يعني غنرسمو دو ترو. فوالا واحد هنا و لوطخ سي كنعطيهم لو ديامتر ديالهم مثلا 25. دابا باقي لنا هاد لابيس تاع هاد ليسكيس يتحرك. دونك خاصنا بوزيسيونيو لو سونتر ديالو بالنسبه لي زاكس. 28 سوا بالنسبه لي زاكس سوا بالنسبه لي زاريت ديال لا بيس. فوالا كذلك بالنسبه لهاد لو ترو هذا خلينا نديرو لو ديامتر ديالو باش يولي فيغ يعني ايزو كونترانت. كنديرو سورتي د لاتولي بحال قبيله عاوتاني بوش باش يعطينا انليفمون ماتيير حيت سون دي ترو. الا درنا غير هادي بوحدها غيعطينا لي ترو داخلين غير من هنا واصلين حتى لهاد البلاصه يعني ما خارجينش حتى الجهه الاخرى. حنا بغيناهم يكونوا خارجين. الا ما بغيناهمش يكونوا خارجين سيفي دي كليكي اوكي. دونك سي كليكينا اوكي غنلقاوهم غير من جهه واحده اخرى. سينو نديرو كيفما قبيله اكستنسيون سيميتريك ابيرسي كندورو لا بيس كنلقاوهم يخرجوا من الجهه الاخرى. دونك اوكي فوالا سي سا. كاينه اون اوتر ميثود اللي هي هذه اللي غادي ندير دابا. هي كاين واحد لوتي هنا سابيل ترو. كتكليكي عليه وكتكليكي في لاصاص فين باغي دير لو ترو ديالك. فوالا وكتجي هنا قبل ما تعمر لي دوني هنايا كتجي بعدا تبوزيسيوني لو سونتر ديالو. فوالا كيما بوزيسيونينا قبيله
نديرو 30 بالنسبة لي زاريت ديال لا بيس. فوالا دونك نرجعو وغادي نعطيو لي دوني ديالنا اللي هما si on fait jusqu'au dernier donc غيكون لو ترو يدي بوشون. فوالا كتشوفو هنا ها هو مشى حتى الاخر هنا لا بياس. نعطيو لو ديامتر ديالو اللي كان عندنا قبيله هو 25. انا بيرسي واحد اخر. فوالا اي لو ترو il est là. ولا بغينا واحد اخر في هاد لافاس suffit de cliquer sur هاد لوتي هذا ترو وكنجيو هنا لوتي s'appelle symétrie كيعطينا هاد لا بواط دو ديالوغ باش هنا l'élément de symétrie c'est le plan اللي بغينا بالنسبه لهذا يعني بحال محور التماثل فين بغينا داك لو ترو. دونك نديرو اوكي اي فوالا لو ترو هنايا عندنا في الجهه الاخرى. دونك فوالا تعلمنا اليوم كيفاش نديرو l'extrusion en 3D puis les rainures bien sûr en symétrie هاد الجوج بالنسبه للبلان et les trous هما symétrie بالنسبه للبلان. دونك الفيديو سالات. دونك متنساوش ديروا لنا جيم وتبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. ولا عندكم شي تساؤل ولا شي حاجه خليوه في كومونتير. اي ميرسي.